السلام عليكم. في هذا الفيديو سنقوم بتصميم مثل هذه الوردة. انطلاقا من منتصف هذا المحور هنا سنقوم بتعليم على جهتي أن هذه النقطة من هذه هي الجهة ومن الجهة الأخرى، ونتحول إلى هذه النقاط الجديدة ونقوم برسم أقواس بهذا الشكل، قوس كبير من هذه الجهة ومن الجهة الأخرى، ونتحول إلى النقطة المقابلة بنفس القياس. نقوم برسم أقواس تقطع الأقواس الأولى. بعد ذلك نقوم برسم خط يصل بين تقاطع هذين القوسين هكذا، وبهذا نكون قد حصلنا على محورين متعامدين، أي يشكلان زاوية قائمة في مركز السقف. بعد ذلك سأقوم برسم دائرتين، الدائرة الأولى شعاعها 20 سنتيم والدائرة الثانية شعاعها 60 سنتيم، أي الدائرة الكبيرة شعاعها يساوي 3 مرات الشعاع الدائرة الصغيرة. بعد ذلك بنفس قياس هذا الشعاع الدائرة الكبيرة أتحول إلى هذه النقاط وأقوم بالتعليم على الدائرة بهذا الشكل، أي بنفس شعاع الدائرة الكبيرة. أقوم بالتعليم هنا وهنا وكذلك من الجهة المقابلة هنا. بعد ذلك سأقوم برسم خط يصل بين هذه النقاط بهذه الطريقة، وأقوم بالتعليم فقط المكان الذي سأحتاجه هنا وهنا، نفس الطريقة بين هاتين النقطتين المتبقيتين. بعد ذلك وانطلاقا من هذه النقطة سأقوم برسم أقواس بهذا الشكل محاذية لهذا المحور هنا ويمر بهذا الشكل، وأنتقل إلى باقي النقاط لرسم باقي الأقواس بنفس القياس. بعد ذلك أعود إلى المركز هنا وسأقوم بأخذ شعاع هذه الدائرة وأنتقل إلى هذا المحور بالضبط هنا، وأقوم بالتعليم على الدائرة بهذا الشكل. بعد ذلك وانطلاقا من هذه النقاط الجديدة سأقوم باستكمال حرف الإيس للأقواس الأولى بهذا الشكل، وانتقل بنفس هذا القياس إلى باقي النقاط وأكمل حرف الإيس لباقي الأقواس. بعد ذلك سأقوم بأخذ هذه المسافة من المركز إلى تقاطع محور مع هذا القوس هنا الأول، وأقوم بتعليمه على باقي الأقواس بهذه الطريقة. بعد ذلك أتحول إلى هذه العلامات الجديدة وأقوم باستكمال أو برسم أقواس أخرى بهذه الكيفية. أضع مسمار على هذه النقطة الجديدة ومسمار آخر في رأس هذا القوس هنا، وأقوم برسم قوس آخر بهذا الشكل، وبنفس هذا القياس أتحول إلى باقي النقاط لاستكمال رسم الديكور.
بعد ذلك آتي إلى مركز الدائرة هنا أو مركز السقف، فسأقوم برسم دائرتين صغيرتين بهذا الشكل في حد هذه الأقواس هنا، ودائرة أخرى أصغر منها. وسأقوم فيما بعد بمسح الدائرتين الكبيرتين. إلى هنا نصل إلى نهاية الرسم، والآن سأقوم بحذف الخطوط الزائدة لكي يظهر الديكور بشكل جيد. كما تشاهدون سأقوم بمسح هذه الدائرة الكبيرة هنا أو المتوسطة،